اهلا اهلا بنات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم اختي؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا بخير وعلى خير. انا اختي ما بخير ما على خير، ولكن الحمد لله والشكر لله. الحاجة ملي كيقدر عليك مع واخا الله واخا ما عرفت فين تهربي منها. غتشوفوني بعكاز اختي هاد الايام، حيت عندي واحد الاصابة اصابه بالغة الحمد لله والشكر لله. يلا فقت غادي نطلع الريدوات ديال البيت، واحد الجو واعر في الصباح، خاص ملي كنت مع نعست بكري البارح، فقت بكري ديال بصح في الصباح، ولكن واحد الصهد مع طفيت la clim، واحد الصهد ما نعاودش ليكم. الله على منظر، الله واحد المنظر رائع، غزال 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 البنات. هادشي كتفيقي مع الصباح بحال هكا، واو. شوفوا الجو كيفاش داير. خلاتها ماما اللي يطلبها من عند الله كبيرة بنات، اللي في نيتها شي حاجة الله يوصلها ليها، واللي بغات شي دويره الله يسهل ليها فيها، والله يسخر ليها الارض وما عليها، واللي يطلبها كبيرة من عند الله، حيت خزائن الله كبيرة ولا تنفذ. هابطة نفطر دابا. كتكوني مسافرة مع العائلة، النص كيفيق النص يلاه كيفيق، النص فيق بكري النص فيق معطل. هاد الرجل هادي كنت ما كنقدرش نوقف عليها، الا وقفت عليها كيضربني الضو في ظهري. شوفوا هازه ماساج دابا، خصني نبقى دايرة هازه بحال هكا. ها نوريكم الدويات اللي خرج ليا الطبيب. اما هاد الدروج حالتي حاله، الا بغيت نطلع ولا بغيت نهبط، بالاخص في الايام الاولى، اليومين الاولى راه كيهزوني، كنجلس في كرسي وكيهزوني بالكرسي ديالي وكيطلعوني، ومنين بغيت نهبط ثاني خاصني يهبطوني، حيت لتحت ما كاينينش les chambres، كاينين des salons، ولكن انا ما كنقدرش نعس في بلاصة مفتوحة، خاصني ضروري يكون chambre ونكون ساده عليا، واخا نكون غير بوحدي في الدار هكا. سبحان الله. هنايا البنات غنوريكم الدواء اللي خرج ليا الطبيب، خرج ليا مضادات ديال الالتهاب، حيت قال لي عندك déchirure، يعني تمزق عضلي، واحد التمزق عضلي حاد. هذا ديفال ديال مضاد الالتهاب وفيه les corticoïdes، مسكن ديال الالم. خرج ليا معاه هذا ديال la diarrhée، باش من حيت هاد مضادات الالتهاب تقدر دير la diarrhée. هذا حتى هو مرخي ديال العضلات، كيرخي العضلات ديال الجسم. وهذا البنات ماساج كنديرو حتى هو كيشعل ليا العافية في ظهري. هذاك الماساج الاخر الموف، هذاك كان عندي déjà في الدار، جايبينو معانا حسيات بحال هكا، راك عارفه la piscine والبحر ضروري ما يدرك ظهرك، ضروري. حنا ولينا هاد الاجيال ولينا على سبه صافي. هذه نيت الورقة راه بقات، الورقة اللي l'ordonnance. وخرج ليا هادي البنات راه اغلبية عارفينها لصقه، ولكن راه كتحرق ديال بصح الظهر. خاصها تبقى 3 ايام في الظهر. انا ما نقدرش نخليها 3 ايام، حيت كان باقي عندي امل ان داك اللي كيخاف ما يحشم، باقي عندي امل انني نعوم. قلت بلاتي تمشي للدار ونديرها. عرفتوا انا تشمست وتقرمات ديال بصح. شوفوا وجهي كي ولا، الله يا ربي الله. بقى فيها الضريبة هنا هي، وهذه هنايا ما عرفتش غادي يحيدوا لي ولا ما غاديش يحيدوا. سبحان الله كاينه شي بلاصة ما عرفتش، بعد مرات كنقول هذاك الشيء غير خرافات، ولكن كنقول لك الا مشيتي لشي ارض جديدة ولا شي بلاصة جديدة ولا شي بلاصة اول مرة غادي تمشي لها، يقول لك طلب التسليم. حنا كنقولوا داكشي غير خرافات، بالاخص هاد الاجيال اللي يلاه طالعه كيجينا داكشي غير خرافات، وغير جدودنا ووالدينا راه غير كيخربقوا. ولكن راه سبحان الله كاين اللي شي بلاصة ما كتعطيهش. اول ما جيت هيا ضربت هاد الضربة، النهار الثاني زلقت واحد الزلقه، زلقت ونط، ولكن ما وقع لي فيها والو الحمد لله. ولكن الطريقة باش زلقت كنت غادي نتهرس. النهار الثالث طاحت لي باندا في الارض. كان واحد الباب مورايا، دابا نوريه لكم، واحد الباب مورايا كان كيدخل واحد البرد، حيت la façade ديالو بحري، كيدخل واحد البرد خطير. وكانت الدار تهضات وحلوا هذاك الباب مع هنايا مع الشراجم و les balcons ديال هنايا. مع تيغاس صافي. وانا كنت جيت وسط منهم، يعني البرد كيدخل وانا كندور تمايا، وطاحت لي bande ديال شعري، بغيت نهزها من الارض. ديك الهزة اللي غادي نهزها تكيت كامله، ملي بغيت نطلع ما قدرتش، صافي ما بقيتش قادرة نوقف. كنغوت ربي اللي خلقني، غير خويا وولد خالتي اللي هزوني. المشكلة كان خاصني نبقى في نفس الحركة كيفاش طحت، خاصني نبقى متكيه لقدام بحال اللي راكعه، وهما ما عارفين شدوني. وحيت الغوات اللي كنغوت انا ما عرفوش واش تقسمت من ظهري ولا تهرست ولا شنو وقع ليا. شدوني ورجعوني للور صافي. العقصه بالعربية تاع 3 ايام دابا ما عمت، ما تحركت من بلاصتي. مشيت les urgences، دقوا ليا برا، خديت برا، خديت فولتارين فاني باش نعتق. داروا ليا الماساجات، ما خلاو ما داروا ليا والو، كنبكي ربي اللي خلقني وكنغوت على حر جهدي صافي. داوني طلعني فوق ظهرو خالي، هزني فوق ظهرو باش ركبني غير في الطوموبيل، وباش يعاودوا يهبطوني، وباش تجي l'ambulance باش تهزني هذاك ال paillasse ديال l'ambulance. عرفتي واحد الحالة، الحمد لله والشكر لله. ما عرفتش والله ما عرفتش كيفاش هذا الشيء وقع وكيفاش حصل. وكيف قلت لكم راه بعض المرات شي ارض كتكون ماشي هي هذيك، ولا خاصك تطلبي تسلم من مواليها ولا ما عرفتش والله. هذه البنات هاد التصويره فاش كنت في السبيطار، هذه مرحلة كنت صافي قريبه من الموت بالالم. عرفتو هادي راه ما يمكنش، انا ما عنديش مع القطوط، انا نوكلهم من بعيد لبعيد، اما باش يقربوا حدايا ولا يقيسوني راه ما يمكنش، كنخاف منهم، كنخاف من انهم يقمشوني. هذه مسكينه حامله، شفتوها والده ماشي حامله، باقا كترضع هادو بنياتها، وكاينين وحدين اخرين. خلاتها ماما قالت لنا دابا هادي راه عارها علينا، اللي تحطت لها ما شاء الله كتاكلها حيت كترضع نفسها. غنوض دابا نيت نعطيهم ياكلوا. دابا انا كنهز رجلي عليها وهي كيحسب لها باغا نلعب، وانا راه ما اي ظهري لا نري معمول عشان ظهري نتوعد. ها ماما كيشربوا من الماء ديال la piscine. هاو مسكينه داراها عوينه. طبعا انا غنتم غادا غتبعني ولا اختي سيري بحالك. لا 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 ما قداش نجري بظهري. اجي دخلي تغداي معانا، اجي لقاي شي بلاصة فين تصلي. لا والله بس هاد البلايصه هنا الصلاة قالت لي مطرفه ما كيجي لها حتى واحد، ايوا احسن بلاصة. هاد راه ديالنا جايبينو من الدار، كانت شراتو ماما منين كنتي ماما شريتي هذا؟ كنت شريته من الافران. قال لي با هذا شافو ثقيل ويقول لي قال لي هذا واقيلا هذا ديال جدو، هذا قديم ولا ديال شي باب محيز. قلت له هذا با ديكور. ها ولاو ديكورات هادوك اللي تحطوا داخل على الجنب ثقيلة بزاف. عرفتي هذا راه ما كيتحركش، هذا صلاة مقبولة. راه قلت لكم هذه كتشرب من la piscine، انسونه كتشرب من الماء ديال la piscine، وراه واعر عليها. غنخليها تشرب الصراحة، دابا هما خوافين شوية. هاي دابا راه بانوا لها ثاني الجلايل ديال هادي، راه تجي تلعب معاهم. يلا يلا سيري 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 سيري. اويلي جافيل كيخوف النطفيه، سبحان الله. فين كان شي جافيل بكري. نتلاقاو البنات في la vidéo الجاي ان شاء الله. هذه ماما يلا حطات العشاء. بديتي اختي بلا بينا؟ هادوك دابا راه شافوا شموا ريحه الدجاج، غنجيب لهم ماكلتهم دابا. ها هما بداو كيدوروا كاملين. ها هو ال trophée ديالهم. اش كتقولوا لي نتوما هادو؟ درتي السفه مردومه؟ سفه مردومه عزيزه عليا دوك بنينه هادشي. تبارك الله عليك لاله فتيحه. الله يبارك فيك، صحتكم حتى نتوما ان شاء الله.